اليوم قضينا المشهد مال الغش. اليوم مشهد الغش بمناسبة الامتحانات، نتمنى التوفيق لكل طلاب، طبعا بدون غش. ايوه، سماعه بسماعه وكضونا غش سماعه. يعني ما يا شباب، يعني هنا استاذ كامل. ها حبيبي. استاذ رائد هبين. اهلا وسهلا. حبيبي بطل. ان شاء الله. الله يخليك سعودي. الله يخليك سعودي، الله يوديك. تطلع هذه تقدر ترتبها. او بس مكتوب يسحبون يطلعون. بعدين ترتبها. وهي جوا. شلون يجوا؟ يعني نفطر وهي جوا. هاي وحده cut، okay، والثانية هيك تصير. طبعا ذاك cut، لا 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 تطلع ذاك دين الوسط. هي هسه مو مشكلة عندنا ثلاث كاميرات، بس خلينا نشوف شلون. شو نسوي؟ لو هيك. ايدك خفيفه، ايدك لو خفيفة. هاي اللقطة الثانية يعني يسحبها منك، مو يطلع. يعني كل وهي هنا نقطة. يعني هاي بعدين ورا المشهد. بس شنو يا ابني عقبها؟ ايدك على مدى شو لك اي هاي ثلاثة نزلها، يعني اخذك وانت ترفعها. اي 3 2 1 cue. يلا اسحب. اي يلا. ولك شنو يا ابني عقبها؟ رجلي مادة. اي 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 عفوا. لا ما قدمت، بس اللي كان يجيب السماعة هذا سعد كان قاعد هنا. اي والله خاف مو سبب بعدي. cut. تعرف استاذ حميد.